السلام عليكم خوتنا الجزائريين، السلام عليكم جمهورنا الرياضي. عودة من جديد. هذا وين كملت مقابلة الديربي تاع سيتي والمانيو. مقابلة كانت مملة، وزاد كي خرج محرز زادت ملالت هذيك المقابلة. المهم ماشي هذا الموضوع تاعنا. وبالمناسبة نهنئوا سعيد بن رحمة على البارح، على اول لقاء تاعو وين يدخل اساسي ودار مقابله مقبوله و c'est un pur technicien هذاك. ان شاء الله منا لقدام نتمنوا لا يكون titulaire ويبرهن هذا المدرب تاعه باللي انا عندي بلاصتي في ويست هام. المهم نعاودوا نرجعوا القضية تاع بوداوي، هشام بوداوي، وان شاء الله تكون لاخر مره، ما نعاودوش نعاودوا نرجعوا عندها باش نفروها direct. ونتمنى ان شاء الله من الناس اللي حاضرين معنا وكاع، même كي تكتبوا les commentaires كاع خوتي، بلا سبان، بلا ما واحد يجبد له والديه ولا يجبده هو ولا كمو. حنا خرجنا باش نوضحوا للناس le fait اللي داره بوداوي حاجة ماشي مليحة وماشي مليحة للجزائر وهاد القضية كاع. بصح بلا ما نسبوه بلا والو، رانا حنا ما سبيناش وما يسمحليش سموه ال principe تاعي باش نسبه، mais غضبنا، c'est tout à fait normal. الجزائريين كاع غضبوا. ردوا على الناس اللي خرجت ولا les commentaires اللي يقول لك هذا عنده عقد. على بالنا باللي عنده عقد. est-ce que انت تتمنى له هاد la situation تاع دروك، ولا نقولوا par exemple قال تنطح لهم وما راحش و résilier ال contrat ومنا ومن هنا ويروح ما غاديش يتفقر، يروح للجزائر غادي يدي يسني في كاش club، يدي 200، 300، 400، 400 مليون في الشهر، ما غاديش يموت بالجوع. وكي يولي تماك ما يوليش بطل قومي، الله اكبر هشام بوداوي، و les journaux français قال عندك هذا l'international algérien عندك il a refusé باش يروح لهذيك البلاصه، وينوضوا معاه الجزائريين، 45 مليون تنوض معاه، ماشي كيما دروك راهم كارهينه. انا je préfère proposition الزوجه. الجزائريين يفرحوا به ويرفدوه ويعجبوا به، مش كيما دروك الناس اللي ça y est كرهاته كرهاته. كنا لازمنا نخرجوا الصندوق تاع طوماطيس، كي تكون فيه حبه خامجه لازم تقلعها باش ما تخسرش، ما يخسرلكش الصندوق، باش حتى واحد ما تبان له منا لقدام ولا تولي تبان normal. راكم شفتوا الدول العربية راهي وحده من الاخرى تطبع، تطبيع تطبيع تطبيع. c'est pour ça خرجنا وخرجوا les youtubeurs رجال وندوا على هاد le fait اللي داراه بوداوي. رجعوا على دوخه. دوخه تا خرجت بال tweet و حتى مش عارف انا التعليق تاعك اللي درته داخل بعضها بعض، يعني دخلت في حيط، دخلت في حيط. اولا هشام بوداوي ما راحش لفلسطين، شكون قال لك تا باللي راح فلسطين؟ ولا تعتبر تا باللي هذا تهجم على هذاك سموه على هشام بوداوي؟ هذا ماشي تهجم، هذا انتقاد. الناس زحفت وخرجت، الناس زحفت لان عندها قضية. انت راك دافعت على واحد والناس راهي تدافع على قضية. انا نقول لك من هذا المنبر، كون قعدت في قولك، قعد في قولك، قعد في قولك، قعد في قولك، وخدم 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 باش دير une place titulaire في l'équipe nationale. هذه هو اللي نقولها لك، parce que داك اللي كتبته فيه تناقضات بزاف، خلطتها، ما عرفتش كيفاش خلطتها. نجو واه. الاخ تاعه قال لك خويا انا كان حاب يسويسيدي ولا ينتحر. انت ما على بالكش يا اخو، انت يا الاخ تاع هشام، خوك صافي صاي انتحر، خوك انتحر بهاد الفعلة اللي دارها، خوك انتحر. جو تكذبوا على الناس. هو دار un grand match، دخل في deuxième mi-temps دار un grand match. لو كان كانت عندها النفسية هابطه، mais فهمني، دار un grand match، ما كان لا انتحار لا والو. تكذبوا علينا. ما اه غلط غلط، نقطعوها من الجذور. عطال نهار اللي دار غير j'aime على هذاك المصارع تاعنا المسلم، الراجل اللي دافع عن الرسول صلى الله عليه وسلم، ها دار غير j'aime، ناضوا له les Français les racistes، ناضوا راه تم قلعه، تم قلعه وقدم اعتذار. علاش؟ le peuple français هذاك، هذوك بني ادم، ما حنا ماشي بني ادم، حنا تاني بني ادم. وعطال هذيك غير j'aime، ما دار لا commentaire ولا j'aime، و c'est une cause زعما مليحه، راك دافعت عن الرسول صلى الله عليه وسلم ب j'aime، وراح وقلعاه وقدم اعتذار، قال لا سمحوا لي. Eh oui، les Français شعب وحنا ماشي شعب، حنا تاني شعب، حنا تاني عندنا شخصية تاعنا. والشي اللي دار بوداوي ماشي حاجة صغيرة. نتوما اللي راهي تبان لكم حاجة صغيره، حنا ما تبانناش صغيره. واحد في ال commentaire كتب لي اليوم صباح ولا البارح وقيله، قال لي علاه ما تروحش لفلسطين تجاهد؟ انا حسبته هو راه في فلسطين، كي قلبت عليه لقيته مور ال smartphone تاعه يجاهد. هذه هي باش نضحكوا فيكم، غير الهضرة فيكم، غير الهضرة و ça y est. Mais احنا عندنا قضيه. السلام عليكم خوتي، وان شاء الله تكون هذه اخر مره. سلام.